مرحبا عمو، شو اخبارك؟ شكون هذا؟ السلام عليكم. يا عمو مرحبا. شو سامعني؟ علي صوتك شوي يا عمو. السلام عليكم. أهلين، الآن سمعت يا عمو. وعليكم السلام. شو أخبارك؟ ها؟ شو أخبارك؟ الحمد لله يا عمو، الحمد لله. أنت من وين يا عمو؟ والله الحمد لله عمو. ها؟ يا ربي. أهلا الحمد وسهلا. لله. أهلا وسهلا يا عمو. وأنت؟ عمو شلون يفتحوا هذا العداد تبع الفلوس؟ ما بعرف كيف هاد العداد. يا عمو هذا العداد اللي نفتحه هون يطلع هون مشان ينزل لنا فلوس. أهلين يا عمو. لا حبيبتي ويل سميت عندي، ما بعرف، ما بقدر أفتح جولة، عندي وينات. عمو. problème، ما نقدرش نزقي. OK عمو، بدك تلعب جولة بس؟ جولة؟ ايه عمو، بس معي وينات. ها؟ معي ايه معي 15 وينة، please ما تاخذ لي ويناتي. ايه ايه. اوف يا ايه يا عمو. خلاص OK يلا روح. تضحكوا عليا ما تحشموش. ويلي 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 خندق بس. يا عمو. ايه عمو. شو اسمك انت؟ احلام. ها؟ يا ربي عليكم. سهام، اهلا وسهلا يا سهام. no احلام. ها؟ عمو انا كمان ما بسمع. سهام. انا ما بسمع، انا ما بسمع. انغام، اهلا وسهلا يا انغام. انغام، انغام. ايش قد عمرك انت يا انغام؟ اخ يا ولا. l'équipe تكبيس تكبيس اصدقائي، الله يعزكم الوينات. ايش قد عمرك يا عمو؟ 29. ها؟ 29. ما شاء الله، 39. ايه 39. مو مبين عليك، مبين عليك 20 سنة يا عمو. ال commentaire تاع ال commentaire كي يكتب عمو انت متجوزة؟ ومطلقة 50 مرة، متجوزة 50 رجال. شو يا عمو؟ ان شاء الله هذه المرة في الرقم 51. متجوزة كم واحد؟ 51. 51 سوا إيه؟ مع بعضهم؟ وردات. زوج وردات خاوتي، زوج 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 وردات. الورد l'équipe، الورد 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 ورد ورد ورد. وينات يا خاوتي؟ 15 وين راحت لنا بطل؟ يا فلتر هذا شاب صغير. متجوزة كم واحد؟ هذا شاب صغير. هربي. علاه انا ربي يدير فيديو، انا بغا يدير فيديو، انا عندي عادي، انا ما احترمت، ما قلت قليلة التربية ما والو، راني مريحة في سبيل الله. دا فلتر هذا شاب صغير. ايه قالوا له مقلب بلاكالي تليفون. دا فلتر دالي ويناتي. استمر يا ربي ما يديش ويناتي يا ربي. استمر. الوينات مشهور. انت شو اسمك يا عمو؟ احلام. ها؟ احلام. اهلين يا سهام. اهلين يا، وشو اسمك كيف انت؟ تجوزتي 51 واحد مع بعضهم؟ انا بضحك معاك بس مو متجوزة. ها؟ يا ربي مو متجوزة. عندك عنزة؟ ايه وبقرة. ها؟ لا بلاش اهرب عادي. خليني. انا والله عندي عادي مقلب، إيه خليني انا كمان اعمل له مقلب عادي. ها؟ بموت في المقلب ولا شيء. انت كويس عمو؟ عمو؟ ايه. انت كم عمرك؟ 60 عام. ها؟ 60. ها؟ ماشي يا عمو. ابو عمر استمر، الدين فاتورة كبيرة يا عمو. انت كم عمرك يا سهام؟ خليه عادي. يا سهام. 30، 30 عمو، 30. 30؟ مرتبطة؟ يا رب.